السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ انا خالد جلال، مهندس كهرباء. النهارده ان شاء الله هنكمل كلامنا عن موضوع الام سي بي، وقلنا الحلقة دي ان شاء الله هنختبر او هنعمل تجربة ظريفة كده عشان نختبر بيها موضوع الاكسلري كونتاكت او النقطة المساعدة اللي المفروض هفعلها واعمل بيها الارم او انذار في حالة سقوط الام سي بي، في حالة شورت او اي حاجة. التجربة اللي معايا دي المفروض اني هعمل زي سيميوليشن كده مثلا، او محاكاة ان في شورت حصل وان مفتاح هيسقط او انا هسقطه بايدي دلوقتي، والمفروض ان في هورن هيشتغل مع النقطة المساعدة المغلقة في حالة سقوط المفتاح. والهورن هنا هو عبارة عن جرس منزلي انا عامله عندي، بس ده مجرد سيميوليشن او محاكاه للحقيقه اللي ممكن تحصل. ان الهورن في المكان اللي انت شغال فيه، سواء اذا كانت محطه كهرباء او لوحه كنترول او اي مصنع شغال فيه مفتاح ام سي بي اوفرلود. فبالتالي لما يحصل مشكله المفروض تسمع حاجه تقول لك ان في مشكله. فبالتالي عملنا التجربة دي عشان نثبت بيها ان فعلا ممكن تفعل النقطة المقفولة، النقطة النورمال كلوز داخل المفتاح الام سي بي ده. طبعا النقطة المغلقة هنا رقم كام قلنا حضرتك؟ قلنا في حالة سقوط المفتاح وضع الاوف. طبعا هضطر اطلع عشان ابص على النقطة واوضح الصورة. هلاقي النقطة المغلقة هي 11 و 12. لو انا جيت كده بالبن بتاع الافو هتكون احسن من ايدي. 11، النقطة 11 والنقطة 12. قلنا في حالة سقوط المفتاح هيكون الوضع ده متفعل، اما لو رفعت المفتاح الام سي بي الوضع ده كله هيبقى العكس، هيبقى 11 و12 هو نقطة مفتوحة وليست نقطة مغلقة. اما هنا المطلوب مني او اللي انا عايزه، اني عايز النقطة المغلقة في حالة سقوط المفتاح الا وهي 11 و12 في الوضع الاوف. جميل، هرجع تاني المفتاح زي ما كان ونبدأ نعمل التجربة، اوضح الصورة احسن شوية. طبعا المفروض ان هنا 220، ده الكهرباء العاديه بتاعت المنزل عادي جدا. طبعا في طرف منها داخل مباشر على الجرس المنزلي، والطرف التاني داخل على النقطه بتاعتي اللي هي قلنا عليها كام؟ قلنا عليها 11 12. دخلت على 11، هبص هنا تاني هلاقي على 11 جنب السهم اهو، وخرجت على 12 النقطة التانية اللي هي النقطة المغلقة. وارجع تاني المفتاح كده. فبالتالي المفروض لما يكون هنا في 220 هدخل الفيشه دلوقتي، المفروض في الحاله دي الجرس المفروض يشتغل. اما انا هرفع دلوقتي واشغل ال 220 كده، انا بدخل الفيشه. المفروض دلوقتي الوضع عادي، انت دلوقتي في مصنع والحمل شغال، مفيش اي مشكله خالص عندك في المصنع او في لوحه الكنترول اللي عندك. طبعا هبدا بقى اعمل محاكاه ان حصل شورت سيركت والمفتاح سقط. واحد اتنين تلاته. طبعا ارفع تاني بسرعه. طبعا كلنا سمعنا صوت الجرس اللي معانا اللي هو عباره عن هورن، انا عامله على اساس انه هورن، لكن طبعا ده جرس منزلي. طبعا اول ما رفعت المفتاح الجرس راح، معنى كده ان النقطه فتحت بقت نورمال اوبن. اما مجرد ما المفتاح يسقط تاني هيبقى نورمال كلوز، ونجرب تاني. تمام. كده الحمد لله قدرنا نعمل تجربة ظريفة تبين بها الامور بشكل واقعي. طبعا مش هينفع طبعا ان اقول لك ان هصور في مكان كبير واوضح لك الدنيا، بس دي مجرد تجربة صغيرة بتوضح لك الامور، هتبين لك كيفية عمل الاشياء. يعني انت مثلا ليه في نقطة اكسلري كونتاكت عندك في المفتاح؟ ليه؟ قلنا طبعا قبل كده ان هي بتستخدم كانذار كهورن لما يحصل عندك مشكله في اي مكان، ما تضطرش تلف على الدنيا كلها. انت عارف ان انقطاع التغذيه مع سماع صوت انذار مع الهورن كده انت اتاكدت ان في مشكله في مصدر التغذيه، الا وهو المفتاح الام سي بي هو مصدر التغذيه اللي فيه مشكله. فبتروح هناك وبتشوف الدنيا فيها ايه. طبعا اتاكدت ان في شورت سيركت، فاضطر طبعا تحل الموضوع الاول قبل ما ترفع المفتاح. بس اهم حاجه عرفت ان مصدر المشكله منين.
كده نهاية الفيديو إن شاء الله معانا. يا رب أكون وفقت إني عملت حاجة مفيدة، ما تكونش حاجة يعني ملهاش لازمة. أي نعم موضوع بسيط، بس إن الواحد بيفرح لما بيعمل حاجة عملية، مش مجرد كلام كتالوجات رسم. انت بتعمل حاجة بإيدك عشان توضح الصغيرة، عشان لما تيجي الكبيرة تكون مستوعبها. شكرا جدا حضراتكم. في حفظ الله، مع ألف سلامة.